السلام عليكم، اخباركم ايه؟ النهارده ان شاء الله هكلمكم عن حالة ممكن تظهر في بعض الطيور وخصوصا البغبغانات او الكوكاتيل، الروز، الفيشر، البغبغانات كمان بصفة عامة، سواء السنغباري او ايا كان نوع الطيور اللي هي من فصيلة البغبغان. احيانا بنلاحظ ان في من الطيور دي ممكن تكون بتنتف ريشها بعنف شديد، او كمان ممكن تكون بتعض بشراهة قوي، ممكن تعض نفسها لدرجة ان هي مش تكتفي بس بنزع ريشها ولكن باكل اجزاء صغيرة من اللحم بتاعها نفسه. الحاجة دي أو الظاهرة دي بتبقى ناتجة عن شوية حاجات كده، عايزة أكلمكم عنها ولازم تاخدوا بالكم منها وتركزوا قوي فيها. في بعض الحالات ممكن نلاقي عادي ان الطيور ممكن تكون بتنظف كده ريشها والكلام ده كله، ودي ما فيهاش مشاكل، واحيانا بنلاقيها ممكن بتنزع ريش وده بنلاقيه في غيار الريش. ولكن ان هي توصل الحالة ان هو الطائر عندي يبتدي ينزع الريش بالعافية لدرجة انه يخرج دم من جسمه، وكمان ممكن يعور نفسه بطريقة ان هو ياكل اجزاء من اللحم بتاعه او يفترس بعض الطيور اللي موجودة معاه، يبقى احنا هنا كده عندنا شوية حاجات كده ملعبكة لازم نهتم بيها. لما الاقي عندي طائر بيتبع السلوك دوت، يبقى لازم اعرف ان السلوك ده هو تنفيذ عن حاجة جواه عايز يعبر عنها ومش قادر. هقول لكم دلوقتي ايه الحاجات اللي ممكن تكون سبب في ان هو بيعمل كل الكلام ده، وركزوا معايا قوي فيها. من ضمن الحاجات اللي ممكن تخليه يعمل الكلام ده كله هو ان يكون عنده تعب جامد جدا في الامعاء، ودي خاصة بقول لكم في الأمعاء مش في الحويصلة، ولازم نفرق ما بين الأمراض المعوية والأمراض الحويصلية. أنا هنا بتكلم عن الأمراض المعوية. ممكن يكون عنده تعب شديد قوي في الأمعاء، فده اللي مخليه في حالة نرفزة، ودي لأن من التعب مش قادر ينفس عن الغضب والتعب اللي هو جواه. ممكن مش هتكون دي من السالمونيلا، تمام، لان السالمونيلا ممكن بتصيب الحويصله مش هتصيب الامعاء، ولكن انا هتكلم عن الامعاء اللي ممكن يصيبها الكوكسيديا والكوليستريديا والشريشيا اوكلار. دي مش يعني مش موضوعنا، ولكن هتكلم عن الكوكسيديا والكوليستريديا، ودي دايما على طول بقول لكم لما بتلاقوا الطائر عندكم ابتدى الاخراج عنده يلون من البني لبني غامق لاسود شويه لمدمم، تعرفوا على طول ان هنا فيه كوكسيديا وكوليستريديا، ودول صحاب وبيجوا مع بعض في شنطه واحده. طيب لازم اعالج في الحاله دي بمضادات السلفه، بمضاد حيوي ومواد يكون فيها السلفه. وارجعوا للفيديو اللي كنت بتكلم فيها عن علاج الكوكسيديا والكوليستريديا، والعلاج ده الحمد لله رب العالمين لقى استحسان كبير جدا من بعض الناس. زي ما انتم شايفين كده، انا عندي طائر هنا كده، انا خدت بالي دلوقتي في التصوير ان هو عنده برد، فكده هدي كل المجموعه دي برد، ولكن ده برد عادي. تمام كده. تاني حاجة من الأمراض اللي ممكن يعني مش أمراض بقى، من الحاجات اللي تخلي الطائر ينزع ريشه بالقوة ويبتدي إن هو يعني يبقى في مشاكل كده عنده في خصوص الريش واللحم، هي التغيير المفاجئ للمكان. يعني انتوا اخدتوا بغبغان مثلا او كوكتيل، كان واخد على صاحبه بقاله فتره طويله وجاء عندك، انت ما تبقاش عارف نظامه الغذائي ايه، ولا نظام الاضاءه اللي كان ماشي بيها ايه، ولا الكلام ده كله. فالمفروض ان انتوا يعني بتنظموا الاكل بتاعه، وخصوصا ان احنا بنغفل اوقات كتيره قوي مع طيورنا ان الطيور بتاعتنا لازم من ضمن الأغذية بتاعتها اللي لازم نعودهم عليها إن إحنا نمشيهم يومين بروتين، يومين كربوهيدرات، ويومين مثلا الحبوب بتاعتهم ده في الأسبوع. طيب ليه أنا همشي بالطريقة دي؟ لأن الطائر عندنا محتاج الكربوهيدرات اللي دي بتديله الطاقة، تمام. البروتين ده اللي هيبقى يعني خاص بالدورة الدموية وبالريش وصحة الطائر بصفة عامة. والبروتين يعني هتكلم فيه عن الأحماض الأمينية اللي فيه كتير مننا بيغفل عنها. الأحماض الأمينية يا جماعة يعني من أهم الحاجات اللي الطيور عندنا بتبقى محتاجاها. وكمان الحديد من ضمن الحاجات الأساسية والفيتامينات الأساسية اللي مفروض ان انتوا تاخدوا بالكم منها. وانا كنت عملت فيديوهين او 3 عن الفيتامينات كاملة بالجرعات، حتى والله عطيتكم اسامي الشركات واسامي الادوية، رجاء نرجع ليها وانا هجهزها لكم في الاي او في البطاقات اخر الفيديو. تمام. قلت لكم كمان ان نقص عنصر الحديد ده مهم جدا، ان انتوا ما تغفلوش ان لازم الطيور بتاعتكم تاخد حديد عشان ما نوصلش بيهم لدرجة افتراس او درجة تمليح، او ان هو الطائر ياكل يفترس الطيور نفسها او اللي معاه، او كمان يبتدي يعني يتسلى على نفسه ويقزقز كده في نفسه. طيب
كمان لازم ادي الاملاح، ودي بتبقى مهمه جدا بالنسبه للاملاح، قصدي الالياف بتبقى مهمه جدا للطيور. كمان اللي احنا بنغفل عنه الدهون اللي هي اللايدات، ودي بتبقى مهمة جدا بالنسبة للطيور بتاعتنا في فصل الشتاء، وعشان دي بتعمل على تدفئة جسم الطائر. وبصفة عامة الدهون او اللايدات دي مهمة جدا للطائر، لان دي اللي بتديله يعني بيبقى مليان كده، يعني مش مدهن مش مليان دهون، لا بس صحته حلوة. تمام. لازم العناصر المعدنيه اللي جوه الطائر دي ما تنقص، وانا قلت العناصر المعدنيه هي املاح، احماض، كل الكلام، والحديد دي اساسيه قوي بالنسبه للطيور. طيب كده كمان اللخبطه في الاكل بقى، ان هو لما بيلخبط في الاكل، انتوا مثلا لما بتدوا حبوب على طول، او تدوا بيض بالبقسماط على طول، او تدوا ايا كان خضروات على طول، يا جماعه ده ما ينفعش. لازم الطيور عندنا تمشي بنظام غذائي، وانا قلت لحضراتكم يومين في يومين كربوهيدرات، مواد فيها كربوهيدرات، يومين فيها بروتينات، يومين فيها الياف ودهون. وممكن الحبوب مستمريه معانا طول الاسبوع، ما فيهاش كلام، عشان محدش يقول لي احنا كده بنرفع الحبوب. اقول لكم لا، الحبوب موجوده قدامهم، ولكن الوقت اللي هقدم فيه الوجبات الطريه دي هقلل الحبوب من قدامهم، والايام اللي هتبقى حبوب بس هزود جرعه الحبوب قدامهم. طيب ايه كمان؟ انا قلت لكم كده ان الامراض ممكن تتعبهم، كنت هنسى حاجه مهمه. الدوشه اللي بتبقى حوالين الطائر، يعني انت جبت طائر في مكان كان متربي في مكان هادي متنظم له اليوم بتاعه، انت جبته وحطيته في مكان فيه دوشه، عربيات مثلا في البيت جوه، في اطفال، في تلفزيون، في اي حاجه شغاله، كل الكلام ده بيأثر على الطائر، لان بيخليه مهايبر مش قادر يرتاح. فدايما بنشوف، وخصوصا اللي بنربي البغبغانات، ان احنا بنحطهم في ستاند، وبنيجي مثلا على بعد المغرب كده بشويه ببتدي اهدي الاضاءه من حوالين منه، وعلى المغرب ببتدي ان انا يعني بطفي الانوار حوالين منه عشان ياخد فتره النوم بتاعته والاظلام بتاعه اللي هو ربنا خلقه عشان يرتاح فيه، والفتره. وان احنا ممكن نغطيه بقطعه قماش كده، ولكن نخلي منها منفذ للهواء، والصبح يعني نفتح عليه، ولكن نخلي بالنا دايما من تيارات الهواء اللي ممكن تصيبه. معظمنا بيربي البغبغانات في البيت، فالدوشه اللي في البيت دي بتبقى مقلقه جدا، وبتخليه مهايبر، وبتخليه متنرفز ومش عارف يعبر عن نفسته من الجو المحيط بيه. والاولاد اللي بيبقوا رايحين جايين يحاولوا يزقوه من هنا او من هنا او ما شابه، واحنا اللي ممكن بنمدها له باي اكله بالكلام ده كله. الطيور لها خصوصيتها، وبتحب تبقى في هدوء، وبتحب تبقى عايزه تنام في فتره المغارب دي، ربنا خلقهم بالفطره كده. يعني لاحظوا كده ان هو بعد المغرب سكون والدنيا بتهدى خالص، ممكن يطلعوا ساعة واحدة بس لو معاهم زغاليل او ما شابه، بيطلعوا ياكلوا وبيخشوا، ولكن على ضوء خفيف قوي، وبنورها لهم هي ساعة نص ساعة بالكتير، اتأكدت تماما ان كلوا دن خلاص بتطفي النور وخلاص هما بيخشوا يناموا. الصبح بتلاقيهم فريش جدا، بياكلوا بطريقة طبيعية، مش مغمضين باستمرار، في حيوية. لو عندك طيور بتغني هتلاقيها غردت، كل الدنيا دي لازم تكون مظبوطة حواليها. يبقى احنا هنا كلمتكم عن المشاكل اللي ممكن تضر البغبغانات او الكوكتيل والفشر والروز. الحالات اللي بتكلم عليها قليلة شوية في باقي الطيور، يعني ممكن نلاقيها قليلة حبة في الزبرة، ممكن نلاقيها شوية في الكناري، ولكن مش بالعنف ومش بالقوة، بسبب ان المناقير بتاعة الطيور اللي زي الكوكاتيل والروز والفشر والبغبغانات العالية بقى دي ممكن تكون المناقير بتاعتها حادة، فبتكون الإصابات بتاعتها يعني اقول ايه، حاده جدا وقويه جدا. يعني انتوا ممكن تشوفوا العظم بتاع الطيور كمان برز من كتره ان هو ابتدى يعض جامد في الريش، ويطلع الريش باللحم، ويبتدي كمان ينقر في لحمه، ودي بتبقى صعبة جدا. وانتوا كده بيبقى خلاص شبه هيتعود ان يدوق من الدم بتاعه، وهيبقى دخل على نقطة افتراس شديد. طب وليه؟ وطالما ان انا عندي هدي احماض، هدي كربوهيدرات، هدي بروتين، هدي املاح، هدي فيتامين حلو، هاكل بقى وجبات الفواكه اللي احنا بنغفلها عن الطيور. فواكه كتير ربنا خلقها ممكن نمد منها بيها طيورنا، وتبقى بصحة وريش في منتهى الروعة، وصحتهم حلوة. كده انا يعني اتمنى ان انا اكون قدرت ان انا اديكم شويه معلومات عن عض الطيور لبعض، والافتراس ايه سببه، ان هم ياكلوا او ينزعوا ريش. نسيت اقول لكم كمان ان كتره الذره
لما بنأكل ذرة كتير يا جماعة للطيور بتاعتنا، انا كتير في الفيديوهات بقول لكم حطوا اكواز من الذرة، ولكن طبعا بتبقى باعتدال، مش كل يوم هحط له ذرة. ليه بقى بقول لكم الكلام ده؟ لان الذرة اوقات كتير جدا بينشف منبت الريشة، بينشف الريشة نفسها، فبتبقى مؤلمة قوي للطائر، فيبتدي ان هو ينزعها بقوة من جسمه. فنخلي بالنا واحنا بنقدم الذرة، نخليه بطريقة معتدلة، نقدم انواع ذرة حلوة، يعني نمد طيورنا باللي هم محتاجينه، بلاش نفتكس، بلاش نجود، علشان تطلع طيورنا جميلة وما يبقاش فيها ولا افتراس ولا سقوط ريش كتير ولا الكلام. وخدوا بالكم من حاجة، في فرق ما بين ان هو الطائر يطلع ريشه بنفسه ويبقى بقوة يطلع دم، وفي فرق ما بين ان هو موسم قلش عادي او الطائر بيسقط ريش عادي. برضه هكتب لكم وهقول لكم الفيديوهات اللي بتتكلم عن الفرق ما بين كل الكلام ده. ان شاء الله يا رب اكون فدتكم بالكلام النهارده معاكم. بالتوفيق للجميع، مستنياكم في الكومنتات تكتبوا لي اي حاجه انتوا عايزينها، ودايما هقول لكم انا على طول متابعه الكومنتات، وعلى طول التعليقات مفتوحه لاي حد عايز اي معلومه. ما تنسوش بقى اللايك والشير، واللي لسه ما اشتركش في القناه طبعا يشرفني بالاشتراك في القناه. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.